Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا تو باش نعمل رد على الكلام اللي قالوا سي مطران على الراقص رشدي القاسمي. أنت تو يا سي مطران ما تعرفش إلا الرقص معناتها هواية. أنت كي تمشي العرس ولا كي تمشي لحفلة خاصة ما تشطحش. هذا راه مش معناتها الفيديو هذا راه مش معناتها هذا دفاع على رشدي القاسمي، هذه رد على الكلام اللي قالوا سي مطران رشدي بالقاسم. رشدي بالقاسم ما حبش يجاوب وراه، هبط statut على الفيسبوك قال فيها ربي يهديك يا مطران. والله انا نقول لك يا سي مطران ما عادش تاخذ العباد من الجهل من غادي، خذ العباد معناتها ما تجرح عباد.